تستعد لضرب إيران والحوثيون يتوعدون بالتدخل وضرب استقرار المنطقة. في تطور جديد يعكس تصاعد التوتر في الشرق الأوسط، أدلى الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب بتصريح أثار الكثير من التساؤلات بعدما ألمح إلى عمليات إجلاء نفذتها واشنطن في المنطقة، مكتفيا بالقول دون الخوض في تفاصيل ما زاد من الغموض حول حقيقة التحركات الأمريكية الجارية. ترامب يعترف بالإجلاء ويتوعد إيران مجددا. ورغم إحجامه عن تقديم معلومات دقيقة، أقر ترامب بأن الولايات المتحدة شرعت بالفعل في إجلاء بعض موظفيها من دول في الشرق الأوسط، مؤكدا في الوقت ذاته على موقفه الثابت تجاه إيران، مشددا أن بلاده لن تسمح تحت أي ظرف بامتلاك طهران سلاحا نوويا، في إشارة إلى احتمال تصعيد مرتقب على خلفية الملف النووي الإيراني. جماعة الحوثي تؤكد تبعيتها لإيران وتهدد بالتصعيد إذا هاجمت أمريكا أو إسرائيل طهران. أكد مصدر في جماعة الحوثي التابعة لإيران لصحيفة نيوزويك الأمريكية أن الجماعة في حالة تأهب دائم وتعمل على تصعيد عملياتها ضد الكيان الإسرائيلي، في وقت يتصاعد فيه التوتر في المنطقة على خلفية التهديدات بشن ضربة عسكرية إسرائيلية ضد إيران. وقال المصدر: نحن في أعلى درجات الجاهزية لأي تصعيد أمريكي محتمل ضدنا، محذرا من أن التصعيد ضد إيران خطير وسيجر المنطقة بأسرها إلى هاوية الحرب، مضيفا أن ليس من مصلحة الشعب الأمريكي التورط في حرب جديدة خدمة للكيان الصهيوني. وتأتي هذه التصريحات في وقت حذرت فيه الولايات المتحدة من احتمالية تصعيد خطير في الشرق الأوسط، بعد أن أفادت قناة CBS الأمريكية أن مسؤولين في الإدارة الأمريكية تلقوا معلومات استخباراتية تؤكد استعداد إسرائيل الكامل لتنفيذ عملية عسكرية ضد إيران. وقال رئيس ما يسمى بالمجلس السياسي الأعلى للحوثيين مهدي المشاطي إن إيران تملك الحق المشروع في الدفاع عن سيادتها، مدينا في الوقت ذاته التصعيد الأمريكي ضد طهران، معتبرا إياه تهديدا لاستقرار المنطقة. وكشفت فيه قناة CBS نيوز نقلا عن مصادر أمريكية أن إسرائيل باتت مستعدة بالكامل لتنفيذ عملية عسكرية ضد إيران، وهو ما أثار حالة من القلق البالغ داخل الإدارة الأمريكية التي بدأت باتخاذ إجراءات احترازية لحماية مصالحها في الشرق الأوسط. وبحسب نيويورك تايمز ورويترز، فقد اجتمع مسؤولون عسكريون إيرانيون لمناقشة سيناريو الرد على أي هجوم إسرائيلي، ووضعت طهران خطة للرد تتضمن هجوما مضادا بمئات الصواريخ البالستية يستهدف مواقع داخل إسرائيل. في المقابل، توقعت واشنطن أن ترد إيران على الهجوم عبر تنفيذ عمليات انتقامية ضد منشآت أمريكية داخل العراق، ما دفع وزارة الخارجية الأمريكية إلى رفع مستوى تحذير السفر إلى العراق إلى المستوى الرابع، وهو الأعلى، وحظر السفر إليه بسبب ما وصفته بالإرهاب والصراع المسلح والاضطرابات المدنية. كما أمرت الخارجية الأمريكية بمغادرة جميع الموظفين غير الأساسيين من السفارة في بغداد، وهو ما وصفه الناطق باسم مكتب القائد العام للقوات المسلحة العراقية بأنه إجراء احترازي تنظيمي، مؤكدا عدم وجود مؤشرات ميدانية على تهديدات فعلية حتى الآن. في السياق نفسه، أكد مسؤول في البحرية الأمريكية لنيويورك تايمز أنه لا توجد خطط حالية لتغيير موقع حاملة الطائرات في المنطقة، رغم التطورات المتسارعة. من جهة أخرى، كشفت وسائل إعلام إيرانية أن طهران لا ترى توترا عسكريا فعليا مع واشنطن، متهمة الولايات المتحدة باستخدام التصعيد كوسيلة للضغط السياسي خلال المحادثات النووية، والتي لا تزال قائمة، حيث من المقرر أن يلتقي المبعوث الأمريكي ويتكوف وزير الخارجية الإيراني في العاصمة العمانية مسقط يوم الأحد المقبل ضمن الجولة السادسة من المحادثات.
وفيما نصحت السفارة الأمريكية في بغداد رعاياها بعدم السفر إلى العراق، تحدثت مصادر إيرانية عن تحذير تلقته طهران من دولة صديقة في المنطقة بشأن احتمال تنفيذ هجوم إسرائيلي، في وقت شددت فيه طهران على عدم تخليها عن حقها في تخصيب اليورانيوم.